طبعا هي أكثر منطقة مشهورة بالشوتجن بوشنكي. أنا جلاد بوتينج. أنا جلاد بوتينج. بدي يا لك جلاد بوتينج. يا لك حاط يا لك حاط حاويات مطار انت وياه، انت حاويات مطار يا لك حبهم يا لك حاط. أيوة. جريمة. لا ماكو شوتجن. تهد شوتجن. شنو الشوتجن هذا اللي انت تركه؟
انت رايح تساله تقول له انا عايز فهمني. اعرف في ايه؟ ايوه ايه في ايه؟ انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ انا يا وين بيدك سونيك الليلة سونيك قاد الطيارة سونيك شوف وين موجود وقت، وين موجود وقت. هذا حيوان اللي فيه من يقدر. هذا انت تهب، انا في شرطه، انا في كفيل. امك انت، ابوك انت، شنو هذا كلام؟ حيوان كلب، انت كلب. ايه صحيح التحدي بالسعوديين بس هذا يخطب علينا التحدي. والله نسيت، صحيح نسيت يا أخي. من ما تريد الشوتجن تضيع. ما شاء الله الأسلحة نحتاج. يا أخي والله ماكو. يس والله ما شفته. ليش أحتاج أنا؟ يا أخي ليش ماكو؟ يا الله
حاولت أسوي التحدي. كان 7 طلقات. يساعدنا هذا على الرباط. يلا ادق طبول العكا وازهق انا ويا ما تدقوا ادق طبول العكا وازهق انا ويا ما ندقوا ما ننجرع من نختار كل الدنيا تعرفنا حايط من تطق جيلات
يجينا ويلبد بسنة ونتونس بيوم العركة اليوم القطعة نتونس بيوم العركة ودق حصريا في تسجيلات الشاعر عادل محسن. ادق يطبون العركة وازعل انا ويا ما ندق الفوق جبناها بفخر جبناها بفخر مو شفت واسيل دونا ويا من ندق دونا ويا من ندق ما ننجرع من الضرب كل الدنيا تعرفنا الحايد من تطق جينا يجينا ويلبد بسنة والشارع اليوم انقطع وديك اكسكلوزيف في تسجيلات حمار وغابي حمار وغابي. حمار وغابي دور طلق شدقان شو نسوي نروح يا هاي الحياة موت خسارة. حمار وغابي نايف شباب. طبعا سكيلز الكبير قبل سوى تحدي ونجح به. طبعا راح اسوي هذا التاني. والله الشوتجن ممتازة أغرب سلاح لدي. هاي الشي شلون بس والله هذا ما كنت نبريك بس هو غبي حمار وغبي. غيرت لحد مش مال اللعب يعني. What
البي سي جني. شباب خلص سكيلز الكبير يتعلم منه، لأن أنا أقوى من سكيلز الكبير. عندي 5 طلقات. قطع سمعت. شباب ناس قدامي. ماشي وركزت في التصوير.
يا ويلي يا ويلي. راح اموت. الله والله خطرة الشغلة. الدور أنا ما أخليت سكوب حتى أشوف العالم بصورة أقوى. يطلع واحد منهم.
يس